عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بتمرين جديد كما انكم كيعجبكم انني ندير لكم تمارين اكثر. التمرين كالتالي هو على الدوال اللوغاريتميه كما كيبان لكم في العنوان. دونك غادي نحاول نعالجوا هذا التمرين. الداله اللوغاريتميه شي واحد الداله اللي هي ساهله، دونك جوج تفهموا الدرس وتفهموا الخاصيات الاساسيه تشدوهم مزيان وتصيبوهم بهم التمارين فما فيهمش شي اشكال بزاف. غادي نحاول مره نحط لكم بعض الخاصيات ديال الدوال اللوغاريتميه في الجنب باش تكون بحال الاستذكار. التمرين هو كالتالي. غادي نحاولوا ندرسوا الداله كما درنا في الفيديو اللي قبل. اللي باقي ما شافوش غادي تلقاو واحد الفيديو في واحد التمرين على الدوال، سيروا شوفوه. دونك بلا نطول عليكم خلينا نبداو. التمرين ديالنا هو كالتالي، يعني كنعتبروا واحد الداله عدديه اف معرفه بجوج الان اكس بلس ا ناقص اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد. اول حاجه طلبوا معنا هو نحددوا مجموعه تعريف الداله اف. مجموعه تعريف الداله اف كما درنا في الفيديو اللي فات. دونك مجموعه تعريف الداله اف باش تحسبوها سهله جدا. دونك كناخذوا كنقولوا اكس كينتمي د دو اف، هذا كيكافئ ان اكس كينتمي ل ا. و لو كان الثاني هو خاص ان هذا الداخل ديال الالان يكون ديما كبر قطعا من صفر. حنا عندنا بصفه عامه الالان دو اكس اكس كينتمي ل 0 بلس لانفيني، يعني اكس كيكون كبر قطعا من صفر. هنايا خاص اكس زائد واحد يكون كبر قطعا من صفر. دونك عندنا الكا الثاني هو اكس كبر قطعا من صفر. لو كان الثالث هو اكس زائد واحد خصو يكون كيخالف صفر. دونك اكس زائد واحد كيخالف صفر راه داخل في اكس زائد واحد كبر قطعا من صفر. دونك بلا ما نكتبو جوج المرات يكفي. يعني كون كانت شي حاجه اخرى كنا نكتبوها، يعني نكتبوها هنا في الديبار ومن بعد نقول لكم علاش ما نكتبوهاش. دونك اكس زائد واحد كيخالف صفر فان اكس كيخالف ناقص واحد، وهذا اكس كبر قطعا من ناقص واحد. دونك بلا ما نكتبو اكس زائد واحد كيخالف صفر نكتبوها حيت اكس زائد واحد كبر قطعا من زيرو، حيت اكس زائد واحد كبر قطعا من زيرو كيجمع معاه حتى اكس زائد واحد كيخالف صفر. دونك نمشيو نكملوا اكس كينتمي ل ا و اكس زائد اكس كبر قطعا من ناقص واحد. دونك اكس سيكون كينتمي للمجموعه ناقص واحد زائد ما لا نهايه. هذه هي مجموعه التعريف ديال الداله اف. دونك الداله اف كيساوي ناقص واحد زائد ما لا نهايه. احنا صيبنا السؤال الاول. دونك دابا ندوزو للسؤال الثاني. دونك اول حاجه في حساب ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس. جوج خاصيات غادي نحتاجوهم في هاد غادي نكتبهم لكم هنا في الجنب ديال الالان. عندنا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الالان اكس اللي كنعرفو كيساوي بلس لانفيني. عندنا ثاني ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الان اكس على اكس كيساوي صفر. وعندنا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس ديال اكس الان اكس كيساوي صفر. دونك هادو ثلاثه ديال لي ليميت اللي خصهم يتحفظوا. غنحطهم لكم هنا في الجنب باش تشوفوهم باش نخدموا بهم في هاد لي ليميت. عندنا اف دي اكس كتساوي جوج الان ديال اكس زائد واحد ناقص اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد. كنشوفوا هنايا كنحاولوا نخلي كنشوفوا لا فونكسيون اللي عندنا هنا كنحاولوا نزيدوا عليها شي حوايج باش تعطينا شي ليميت اللي تكون اعتياديه نعرفوا حنا الليميت ديالها. دونك باش نحسبوا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. اول حاجه ليميت خصنا نحسبوا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج الان اكس زائد واحد ناقص اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد. فاش كيبان لينا هنا كيبان لينا اكس زائد واحد. كنشوفوا شي وحدين من هادو غادي نخدموا بهاد الثانيه الالان ديال اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. خاصنا نكتبوا هاد العباره هنا على شكل الان اكس على اكس. دونك باش نكتبوها حنا عندنا اكس زائد واحد. حنا عارفين ان الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس زائد واحد راه حتى هي كتساوي بلس لانفيني، يعني نقدروا ناخذوا اكس زائد واحد هو اكس ولا نعتبروه واحد المتغير جديد. ولكن اول حاجه غادي نحاولوا نغيروا ستركتور ديال هاد الفونكسيون باش تعطينا شي حاجه اللي هي اعتياديه. دونك باش نخليو الاكس زائد واحد يكون هنايا لتحت يكفي اننا نعملو باكس زائد واحد. دونك غادي نعملو باكس زائد واحد غتعطينا هي جوج الان اكس زائد واحد على اكس زائد واحد ناقص اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد
الكل أس 2. كما كتشوفوا دابا دونك عندنا هنايا عندنا هنايا واحد النهايه اللي هي اعتياديه. دونك قلت لكم هي هاد الثاني. غادي نحاولوا ناخذ كل حاجه غادي نحسبوها بوحدها عاد نديروا الحسابات ديالهم كلهم. دونك اول حاجه غنحاولوا نحسبوا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال هذه بوحدها. دونك ديال جوج الان اكس زائد واحد على اكس زائد واحد. غادي ناخذ واحد المتغير ناخذ هو تي كتساوي اكس زائد واحد. دونك الا خدينا اكس يعني الا كانت اكس كتمشي بلس لانفيني فهذا كيكافئ ان تي حتى هي كتمشي زائد ما لا نهايه. دونك الا عوضنا هنايا درنا المتغير تي في بلاص اكس زائد واحد فغادي يكون عندنا هاد العباره هي كتساوي هي ليميت كون تي طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج الان تي على تي. هاهي خرجت لنا نهايه اعتياديه اللي كاينه هنايا اللي عارفينها حنا اصلا. دونك هذه كتساوي صفر صفر في جوج هي صفر. دونك هنايا هاد ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج الان اكس زائد واحد على اكس زائد واحد راه كتساوي صفر. حنا لقينا الحساب ديال اول وحده يعني اول وحده ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج الان اكس زائد واحد على اكس زائد واحد كتساوي صفر. دابا غادي ندوزو لهاد الثانيه. دونك غنحسبو ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد الكل اس 2. كيف ما عارفين عندنا هنايا حدوديه على حدوديه فكناخدو اعلى درجه ديال الفوق على اعلى درجه ديال التحت باش نحسبوا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الا كانت عندنا حدوديه على حدوديه. دونك هنايا غادي نحاولوا نشروا هاد دونك عندنا هنا اكس اس 2 زائد جوج اكس والتحت غتكون هي اكس اس 2 زائد جوج اكس زائد واحد. فاعلى درجه ديال الفوق هو اكس اس 2 والثاني هو اكس والثاني هو اكس اس 2 يعني ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس اس 2 على اكس اس 2 اللي هي كتساوي واحد. دونك ليميت كون اكس او كاري ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد كل اس 2 كتساوي واحد. دابا حسبنا هذه لقينا كتساوي صفر وحسبنا هذه كتساوي واحد وهذه حاسبينها اصلا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس زائد واحد راه كتساوي بلس لانفيني. دونك ليميت عندنا عاوتاني ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس زائد واحد كتساوي بلس لانفيني. هنايا صفر هنايا عندنا واحد يعني هنايا ناقص واحد. ناقص واحد في زائد ما لا نهايه يعني سالب في زائد ما لا نهايه يعني سالب في زائد ما لا نهايه راه كتساوي ناقص ما لا نهايه. يعني الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس زائد واحد عامل لجوج الان ديال اكس زائد واحد على اكس زائد واحد ناقص اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد الكل اس 2 كتساوي ناقص ما لا نهايه. دونك فوالا حنا حسبنا الاولانيه يعني الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس كتساوي موان انفيني. دابا ندوزو حساب ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال اف دي اكس. دونك ليميت هنا غادي نحسبو ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال جوج الان ديال اكس زائد واحد ناقص اكس اس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد. نفس الحاجه انا كنقلبو على شي حاجه تكون اعتياديه فاحنا عارفين اننا الا درنا ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال اكس زائد واحد عطينا هنايا زيرو. دونك هنايا نقدروا نخدموا بهاد عطينا زيرو بلس. دونك هنا غادي نقدروا نحسبوا بهاد اخر وحده اللي قلت لكم هنا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اكس الان اكس كتساوي زيرو. دونك غادي نحاولوا نديروا حتى هي تغيير متغير بحال الاولاني. غادي نحاولوا دابا نكتبوها على شكل اكس زائد واحد في الان ديال اكس زائد واحد باش نضربوا هنايا في اكس زائد واحد فخاصنا نعملوا بواحد على واحد على اكس زائد واحد. دونك ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال 1 سور اكس بلس 1 عامل جوج اكس زائد واحد في الان ديال اكس زائد واحد ناقص اكس اس 2 زائد جوج اكس. دونك غادي نحسبوا الليميت ديال هذه بوحدها. دونك نحسبوا ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال جوج الان اكس
ديال جوج إكس زائد واحد ألان ديال إكس زائد واحد. كما قلنا غادي نديرو تغيير متغير، ناخدو عشرين تي كتساوي إكس زائد واحد. دونك إلا خدينا إكس كيمشي لموان أن بلوس، فإن تي غادي تمشي لزيرو بلوس، وهذا غادي يولي عندنا هنا تي كونتي طونفيغ زيرو بلوس ديال جوج تي ألان تي. إلا طبقنا هادي راه كتساوي صفر. نحسبوهم كلهم ديال هادي زائد ناقص هادي. دونك ليميت كون إكس طونفيغ موان أن بلوس ديال جوج إكس زائد واحد ألان ديال إكس زائد واحد ناقص إكس أس اثنان زائد جوج إكس. غنعوضو هنايا بناقص واحد. دونك هنايا عندنا ناقص واحد، ناقص واحد في جوج هي ناقص جوج، ناقص جوج زائد واحد هي ناقص واحد. دونك هنا عندنا واحد وهنا عندنا صفر. دونك هادي غتكون كتساوي واحد. غنحسبو ليميت كون إكس طونفيغ موان أن بلوس ديال أن سور إكس بلوس أن. غادي تعطيك هنايا هي زيرو بلوس، يعني وحده زيرو بلوس هي بلوس لانفيني. دونك بلوس لانفيني في واحد بلوس لانفيني فهادي ديال واحد كتساوي بلوس لانفيني. دونك ليميت كون إكس طونفيغ موان أن بلوس ديال واحد على إكس زائد واحد جوج إكس زائد واحد ألان ديال إكس زائد واحد ناقص إكس أس اثنان زائد جوج إكس كيساوي زائد ما لا نهاية. دونك ليميت كون إكس طونفيغ موان أن بلوس ديال إف دي إكس كتساوي زائد ما لا نهاية. فوالا حسبنا ليميت كون إكس طونفيغ بلوس لانفيني ديال إف دي إكس، وحسبنا ليميت كون إكس طونفيغ موان أن بلوس ديال بلوس لانفيني. دونك دابا غادي نمشيو نبينو أنه لكل إكس من مجموعة تعريف إف بريم دي إكس كتكتب على هاد الشكل. الدالة إف راه قابلة للاشتقاق على المجموعة التعريف ديالها. دونك كيلكو سوا إكس كينتمي لموان أن بلوس لانفيني. نحسبو الإف بريم دي إكس. إف بريم ديال إكس كتساوي جوج ألان ديال إكس زائد واحد ناقص إكس أس اثنان زائد جوج إكس على إكس زائد واحد بريم. كما كنعرفو نذكركم هنايا المشتقة ديال الألان إكس المشتقة ديالها هي واحد على إكس، والمشتقة ديال الألان ديال أو دي إكس هي كتاخد أو بريم دي إكس على أو دي إكس. دونك هذا البريم ديالو على أو دي إكس. دونك نفس الحاجة اللي غنخدمو هنايا، عندنا إف بريم دي إكس كتساوي جوج، عندنا الألان ديال إكس بلس أن ألان ديال إكس بلس أن بريم. المشتقة ديال أو دي إكس على في دي إكس كتساوي في دي إكس لكل أس اثنان أو بريم دي إكس في دي إكس ناقص في بريم دي إكس في أو دي إكس. دونك هنايا تكون هي إكس زائد واحد الكل أس اثنان إكس أس اثنان زائد جوج إكس بريم إكس زائد واحد ناقص إكس زائد واحد بريم إكس أس اثنان زائد جوج إكس. خرجت على الإطار. المهم غندوزو إف بريم دي إكس كتساوي جوج، غنطبقو أو دي إكس. دونك هادي بريم كتساوي إكس زائد واحد بريم على إكس زائد واحد ناقص هنا المشتقة ديالها هي جوج إكس زائد جوج إكس زائد واحد. هذه المشتقة ديالها هي واحد، هي في إكس أس اثنان زائد جوج إكس على إكس زائد واحد الكل أس اثنان. المشتقة ديالها راه هي واحد، يعني واحد على إكس زائد واحد ناقص معناها دابا غنشرو عادي. دونك عندنا هنايا جوج إكس أس اثنان زائد جوج إكس زائد جوج إكس زائد جوج ناقص إكس أس اثنان زائد ناقص جوج إكس. هادي مشات مع هادي، عندنا هنايا على إكس زائد واحد الكل أس اثنان جوج في واحد على إكس زائد واحد ناقص جوج إكس أس اثنان ناقص إكس أس اثنان هي إكس أس اثنان زائد جوج إكس زائد جوج على إكس زائد واحد الكل أس اثنان.
دونك غادي نحاولو نديرو نوحدو المقام، غيكون هذا هو جوج إكس زائد جوج ناقص إكس أس 2 ناقص جوج إكس ناقص جوج. مشينا هادي مع هادي وهادي مع هادي، دونك هادي هي ناقص إكس أس 2 على إكس زائد واحد على الكل أس 2. هادي هي إف بريم دي إكس. دونك إف بريم دي إكس هاهي النتيجة ديالها النهائية كما قالوا لينا هنا. دونك إف بريم دي إكس كتساوي ناقص إكس أس 2 على إكس زائد واحد على الكل أس 2. دابا غادي ندوزو لجدول التغيرات ديال دالة اف. ندوزو دابا لجدول التغيرات دالة اف. فحنا عندنا اف بريم دي اكس كتساوي ناقص اكس أس 2 على واحد زائد اكس الكل أس 2. هنا عارفين هذا موجب موجب وعندنا الناقص يعني هذا راه سالب. دونك دالة اف بريم تناقصية على المجال ناقص واحد زائد ما لا نهاية. وعندنا دالة اف بريم دي اكس كتساوي صفر. هذا كيكافئ ان اكس كيساوي صفر. دونك ملي اكس كيساوي صفر فإن اف بريم دي اكس كتكون منعدمة. دونك باش نصايبو جدول التغيرات غيكون ناقص واحد، عندنا صفر زائد ما لا نهاية. هنا عندنا اف بريم دي اكس وعندنا هنايا اف دي اكس. كما قلنا دالة اف بريم دي اكس سالبة. دونك سالبة فيهم بجوج يعني تناقصية. ليميت كون اكس طون فيغ موان زيرو حسبناها هي زائد ما لا نهاية، وديال بلس لانفيني هي ناقص ما لا نهاية. دونك هذا هو جدول التغيرات ديال دالة اف. اخر حاجة كتجي هي حدد الفروع اللانهائية. غادي نبداو بالفرع الاولاني اللي كيبان لينا شوية ساهل. عندنا ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال اف دي اكس خرجت لينا كتساوي كيساوي بلس لانفيني. عندنا ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال اف دي اكس كتساوي بلس لانفيني، فإن المستقيم الذي معادلته اكس كيساوي ناقص واحد ومقارب للمنحنى سي. دونك التأويل الهندسي ديال هذه هي المستقيم الذي معادلته اكس كيساوي ناقص واحد مقارب للمنحنى سي دو اف. أولنا هندسيا الأولانية دابا غادي ندوزو ندرسو الفرع النهائي ديال ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس. دونك عندنا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس خرجت لينا كتساوي موان لانفيني حسب الفروع اللانهائية. دونك فاش كتكون عندنا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس مثلا كتساوي موان لانفيني، اولا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس كتساوي بلس لانفيني. دونك ما كيهمناش واش موان لانفيني ولا بلس لانفيني. فبصفة عامة إلا كانت هكا فإننا كنمشيو نحسبو مرة أخرى ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس على اكس. إلا خرجت لينا مثلا كتساوي ا فكنحسبو ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس موان ا اكس. كنشوفو عاوتاني شحال تحسب لينا ديك الساعه عاد كنشوفو عاوتاني شحال تخرج لينا عاد كنعطيو التأويل الهندسي ديال الريزولتا اللي خرج لينا. دونك اول حاجه حنا اللي غادي نديروها دابا هو غادي نحسبو ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس على اكس. اف دي اكس على اكس كتساوي جوج الان ديال اكس زائد واحد على اكس ناقص اكس أس 2 زائد جوج اكس عامل اكس زائد واحد. دونك نحسبو دابا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس على اكس. غنحسبو هو الاول هادي بوحدها. دونك ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج الان اكس زائد واحد على اكس. غادي نحاول نخرجو شي حاجه كنخدمو عاوتاني بحال بينيت. دونك غنديرو ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني غادي نقسمو على اكس بلس 1 ونضربو في اكس بلس 1. دونك اكس بلس 1 هنا فوا اكس بلس 1 على اكس. فهادي كتكون كتساوي صفر. وغادي نحسبو هادي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس بلس 1 على اكس تماما نفس الشيء بحال ديال الحدودية. دونك هادي هي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس على اكس اللي هي كتساوي واحد. دونك هذا كيساوي واحد في صفر. هذا قلنا هي الصفر كما درنا في داك اللي فات.
وهنا واحد، دونك هذا كيساوي صفر. هاد الاولاني خرج لنا كيساوي صفر، دونك غنحسبو الثاني. ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس أس 2 زائد جوج اكس على اكس زائد واحد. فحنا نعرفو نديرو عاوتاني الحدود ديال دونك غناخدو على درجة. دونك ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس أس 2 على اكس أس 2 اللي هي كتساوي واحد. دونك كتعطينا هنايا صفر ناقص واحد، يعني ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس على اف ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس على اكس كتساوي صفر ناقص واحد، دونك كتساوي ناقص واحد. خرجت لينا لوكا اللي قلنا ان اذا كان ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس على اكس كتساوي فكنحسبو من بعد ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس ناقص اكس. دونك هنايا الا بغينا نطبقوها نفس غادي نحسبو دابا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس زائد اكس. دونك هذا هو لوكا الاخر اللي غادي نمشيو ليه دابا. دونك نحسبو بما ان خرج لنا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس على اكس كتساوي ناقص واحد، فدابا غادي نحسبو ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس زائد اكس. غنشوفو شحال كتساوي وداك لو ريزولتا اللي غادي يخرج ولا يخلينا نقولو هندسيا لو ريزولتا اللي غيخرج لينا. دابا اف لي اكس بلس اكس باش نحسبو الليميت ديالها، دونك هي جوج الان ديال اكس بلس 1 بلس اكس موان اكس أس 2 زائد جوج اكس على اكس بلس 1 اللي هي جوج الان ديال اكس بلس 1 بلس اكس بلس 1 عامل اكس أس 2 بلس اكس موان اكس أس 2 موان 2 اكس جوج الان ديال اكس بلس 1 بلس هذه مشيت مع هذه، دونك هي ناقص اكس على اكس بلس 1. دونك هذه هي ناقص اكس على اكس بلس 1. دونك نحسبو ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس بلس اكس. دونك عندنا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الان ديال اكس بلس 1 كتساوي بلس لانفيني، وعندنا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس على اكس بلس 1 كيكون هو يعني بحال هادي الحدود ديال الحدود، دونك هي اكس على اكس كيساوي واحد. دونك هنايا واحد وهنايا بلس لانفيني وهادي ناقص واحد بلس لانفيني موان زا هي بلس لانفيني. دونك ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف لي اكس بلس اكس كتساوي لنا بلس لانفيني. ومنه سي اف يقبل فرش الجميع في اتجاه مستقيم الذي معادلته y كيساوي موان اكس بجوار زائد ما لا نهاية. دونك التأويل الهندسي ديال هاد النتيجة اللي خرجت لنا في الاخر هي ان سي دو اف كيقبل واحد فرش الجميل في اتجاه مستقيم الذي معادلته y كيساوي ناقص اكس بجوار بلس لانفيني. دونك حنا درنا الفروع النهائية ديال كل ديال ليميت كون اكس طون فيغ موان زا بلس ديال اف دي اكس، ودرنا الفرع اللانهائي ديال ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دي اكس حتى هو. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا التمرين مزيان. فوالا هذا درتو لكم بالتفصيل. كنتمنى التمرين ينال الاعجاب ديالكم. الا عندكم شي تساؤلات او شي حاجه كتبوا لي في الكومونتير تحت، ما تنساوش ديروا لايك الى عجبكم الفيديو. انا نخليكم التمرين الجاي ان شاء الله.